بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله
إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله
سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم
سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله
محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله
سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده
سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله
الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله
محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله
سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله
وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله
إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله
محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله
سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم